أنا كالعادة كل يوم نهبط للخدمة الصباح للتربة نتاع بورقيبة، وكون أنا عندي خدمة غادي نخدم السياحة، فهمني، غاديك. ما زلت كي حليت السلعة نتاعي وقصدت ربي في العمل على روحي، قريب للباب نتاع الضريح نتاع الحبيب بورقيبة، نسمع في العياط، تلفت نلقى السيد جاي يجري من الداخل، فهمني ولا. نحيت فيسع الصندوق ومشيت نجري طول الباب، سكرت الباب، والسيد اللي مدخل ال groupe هذا، ال guide اللي دخل ال groupe لداخل، خلطت يجري في جرته، خلطت عليه ورا الباب قد قد وطيحوا، فهمني ولا. وقت اللي طيحوا برك عليك الوقت انا حليت الباب وزدت كملت بركت عليه وطلبت الشرطة مباشره، فهمني ولا لا. انا المعلومة اللي جاتني المرة الاولى ماهوش على اساس ارهابي. المعلومة اللي في مخي يعني في اللحظة هذيك هو انه السيد خطف sac نتاع قاوريه، فهمني ولا. مين العملة دي باعتكم؟ مين العالشعب محرضكم؟ عم تبيعوا بدم الناس، بعدين واخرها معكم. يا صناع الفتن، خلوا عن هالوطن، خلوا عنا.